منشطات وعناوين الصحف هذا الصباح الأحد 15/6/2014 نقرأها ونحللها مع صاحبي الأستاذ أحمد سعد الدين. نهارك سعيد يا أستاذ أحمد. نهارك سعيد. مبسوطة إني شفتك. وأنا كمان، وإن شاء الله نكون كويسين مع المشاهدين. إن شاء الله. منشطات وعناوين الصحف نبدأها من جريدة الشروق، وأول خبر بيقول: محلب يلتقي المرشحين للحكومة اليوم واليمين أمام السيسي غدا. من المصري اليوم: مصر تستعيد عضوية الاتحاد الأفريقي الثلاثاء. من الأخبار: المصالحة ممكنة مع من لم تتلوث أيديهم بالدم. من الوطن: الرئيس يقرر إنشاء بيت زكاة برعاية الأزهر ولجنة لإصلاح التعليم. من الشروق: الباعة الجائلون يهددون بثورة حرافيش. من الوطن: جيش الملكي ينسحب من ديالى والمسلحون ديالى والمسلحون يحاصرون بغداد. المصري اليوم: شكاوى من الفيزياء، الجغرافيا سهلة والوزير بيقول التسريب إخواني. واخر خبر معانا من المصري اليوم: صدمه عالميه بعد الخماسيه المذله في الشباك الاسبانيه. المونديال السنه دي كل الناس عماله بتقول مفاجآت ورا بعض كده، يعني مش ممكن. عكس كل الفرق الكبرى اتبهدلت بما فيها البرازيل. يعني هذا المستوى مش مستوى البرازيل بالزبط. اللي هي تفوز بكاس عالم. مش قدام فرقه يعني فرق كبير بينهم، يعني المفروض كان الاداء يبقى احسن من كده، بس اسبانيا هي هنتطرق لها جامد بصراحه. طيب خلينا نشوف الاول اخبار مصر ايه، اخبار الحكومه ايه، التشكيل الحكومي ايه في ظل رئاسه جديده لمصر. محلب رئيس الوزراء دي خلاص، طبعا لكن الحكومه ايه بقى؟ هذا الخبر يمكن هو اهم خبر بيتداول دلوقتي في الشارع. كم وزير هيمشي من الوزاره؟ لان اللي احنا شايفينه حتى الان هو مش تغيير وزاري، هو عباره عن تعديل وزاري. صح. فعلى اساس ده برضو ليه سبب مهم، على اساس ان انا الوزاره دي هتشتغل من دلوقتي لحد مجلس النواب ما يجي، وبعد كده تقدم استقالتها يعاد تشكيلها مرة أخرى. يعني احنا قدام وزارة هتشتغل حوالي من 4 ل 6 شهور على أقصى تقدير، حتى انتخاب مجلس النواب. حتى انتخاب البرلمان. فمن هنا حصل تعديل وزاري. فالتعديل الوزاري للأسف حتى الآن يعني نقدر نقول إن هو يكتنف الغموض. يعني هتعلن غدا حلف اليمين غدا؟ هتعلن غدا، لكن أنا بقالي أسبوع في ترشيحات. طبعا ترشيحات وبالونات اختبار. ليه؟ لأن دلوقتي كام وزارة هتتغير؟ كان في البداية بيقولوا من 6 ل 8، وصلنا امبارح إن بعض الكلام والهمهمات والكواليس بيقولوا هتوصل ل 12 وزير. هم كام وزارة أصلاً؟ 33. اوكي. لكن اللي هيتغير منهم كان المفروض من 6 ل 8، وصل دلوقتي حسب الكلام إلى 12 وزارة. لكن الحقيقة في بعض الأسامي اللي اتقالت. قول لي بقى، احنا بقى عايزين نعرف ايه الأسامي اللي يعني مثلا في عليها بشكل يعني بالنسبة لوزارة السياحة. وزارة السياحة فيها تغيير حسب الكلام، ان فيها تغيير أساسي. في طرح اسم إحدى السيدات اللي هتمسك وزارة السياحة. مين هي؟ وتم الاعتراض عليها. هي اللي هي الترجمان. طبقا للشروق. طبقا للشروق او طبقا حتى للمواقع الاخباريه. المشكله مش في كده، المشكله دلوقتي انا عندي 3 وزارات اساسيه. هو ده اللي هيقودوا الحركه الثقافيه والاعلاميه في الفتره الجايه. الثقافه والإعلام. في الثقافه، في الاعلام، في التعليم. أيوة. وده اهم 3 وزارات. في عهد الاخوان حاولوا يخربوهم بشكل كبير جدا. بس انا عايز اعرف برضو ملامح التغييرات في انهي وزارات، والاسامي اللي مطروحه برضو لو اصل الاسامي المطروحه كلها حتى الان. وزارات ايه اللي هي متوقعه في وزاره التعليم، ووزاره التعليم العالي هتتغير، دول هيتغيروا. في وزاره السياحه، في وزاره الثقافه، في كلام عن وزاره الاعلام، في حاجات كتيره يعني وزاره جدا. الاعلام هتستمر على الرغم لا ملغاه في الدستور، يعني هتستمر خلال الفتره ال6 شهور الجايين، حتى البرلمان. لكن بعد كده ممكن تبقى هيئه زي ما كان الكلام عليها. طب مين بقى المرشح للإعلام؟ لا والله احنا بنسمع حتى الآن حوالي 4 أسماء في وزارة الإعلام. منهم الوزير السابق أسامة هيكل، منهم أسامة الشيخ، وفي ناس بترشحه على أساس أن عنده برنامج لتطوير اتحاد الإذاعة والتلفزيون.
منهم اللواء طارق المهدي اللي كان موجود قبل كده وحاليا هو محافظ اسكندريه. في اسم اخر تقريبا زي الاستاذه سناء منصور. فحتى الان احنا بنسمع اسامي لكن مفيش حاجه مؤكده. حتى الداخليه مستمر، الداخليه والدفاع وكله ده، الخارجيه مستمر، الوزارات السياديه مستمره، كل الوزارات السياديه مستمره، لكن يعني التغيير هيبقى ما بين التعليم والثقافه والاعلام والسياحه، يعني في مجموعه من الوزارات الاقتصاديه او المجموعه الاقتصاديه. البيئه مستمره ولا لا؟ يعني أنا بقول لك حتى الآن إحنا بنسمع كلام لكن مفيش حاجة مؤكدة 100%، لدرجة إن رئيس الوزراء طلع أول امبارح قال يا جماعة محدش يدي ترشيحات من عنده، استنوا لما يتم الإعلان عنه، ولكن أنت عارفة إن الصحافة عندها فضول شوية فبيبقى في بعض في الكلام، منافسات على السبق في أي خبر، في مشكلة في وزارة الثقافة حسب الاسم اللي اتطرح في فترة من الفترات اللي هو الأستاذ أحمد المسلماني. في عليه بعض الاعتراضات من داخل الوزارة نفسها أو من المثقفين نفسهم. في الآخر بعض الآخر رشح الأستاذ سلماوي، محمد سلماوي. لحد دلوقتي احنا مش قادرين نعرف ايه الشكل النهائي، ولكن المفروض ان بكره يا خبر النهارده بفلوس. ما هو يا خبر النهارده بفلوس، لكن هو الخبر اللي كان بفلوس قعد اسبوع. احنا بقى في بكرة اخر يوم بكره اليمين امام السيسي غدا في الشروق. بس هي في نقطه مهمه جدا، نتمنى ان تكون الترشيحات لوجوه جديده بحيث ما يكونش عليها اعتراضات، عشان نبتدي عهد جديد وكل الناس نقدر نقول هي ملتفه حوالين الحكومه، ما يبقاش عليها اعتراضات. بس حضرتك قلت نقطه فعلا مهمه جدا في بدايه كلامك، اللي الحكومه الحقيقيه لن تكون قبل البرلمان، يعني كل ده برضه تعتبر حتى الان هي حكومات انتقاليه، يعني مش انتقاليه، احنا نقدر نقول يعني حكومه موجوده، حكومه تنفيذيه ملهاش في رسم السياسات طويله ملهاش في رسم السياسات طويله الامد. صحيح. فهنا الفرق ان احنا بنتكلم على حكومه يمكن عمرها مش طويل لكن محتاجه ان هي تنفذ سياسات مهمه جدا تنفيذيه. طيب مصر بعد 30/6 تم وقف عضويتها في الاتحاد الافريقي. المصري اليوم بتقول مصر تستعيد عضوية الاتحاد الأفريقي الثلاثاء، هل ده ليه علاقة بأن مؤسسات الدولة ابتدت تكتمل ولا ليه علاقة بإيه؟ لا، هو هنا هذا الخبر يمكن بيرجع ل 30/6 الماضي، يعني السنة اللي فاتت 2013. الاتحاد الأفريقي من أهم شروطه أن لازم تكون في حكومات منتخبة أو سلطة منتخبة في الدول حتى يتم الاعتراف بها. لما حصل اختلاف في الرؤى ما بين مصر والاتحاد الافريقي، هل احنا بنتكلم في انقلاب ولا ثوره ولا ايه بالظبط، هنا تم وقف او تجميد عضويه مصر الى ان تنفذ خارطه الطريق. خارطه الطريق كان فيها 3 استحقاقات، فيها دستور، فيها انتخابات رئاسيه، فيها انتخابات برلمانيه. الدستور تم الاستفتاء عليه في 14 يناير اللي فات، وبعدين جه الاستحقاق الاخر اللي هو انتخاب رئيس، فاضل انتخاب البرلمان. انتخاب الرئيس والدستور الاثنين دلوقتي ادوا شكل للعالم ان مصر دولة تسير على الخط الديمقراطي، مش داخلين بقى في انقلابات وكلام من ده، في انتخابات. فمن هنا التوصيات الموجودة من لجان الاتحاد الافريقي بان مصر على المسار الديمقراطي بشكل كبير وحققت استحقاقين وفاضل لها استحقاق، يبقى لازم ترجع لعضويه الاتحاد الافريقي. ما ننساش نقطه مهمه جدا بعد ما بنقول الاتحاد الافريقي، ان الاتحاد الافريقي مين اللي انشاه في البدايه؟ مين؟ مصر، جمال عبد الناصر. جمال عبد الناصر. يعني الزمن لف كده ان احنا تجمد عضويتنا، ولكن نحن الرواد في هذا المكان. ما هو رواد، بس ما هو في رولز للاتحاد الافريقي، يعني مش هيجاملوا مصر عشان في حاجه. هم مش هيجاملوا مصر ولكن احنا بنتكلم على اساس ان مصر مشيت على طريق الديمقراطيه وقطعت فيه تلتين الطريق. تمام. فاضل التلت الاخر، عشان كده راجعه للاتحاد الافريقي. في الاخبار بتقول المصالحه ممكنه مع من لم تتلوث ايديهم بالدم، ده طبقا لتصريحات مين؟ يعني كلام مين ده؟ ده كلام الرئيس عبد الفتاح السيسي. وهذا في ايه يعني؟ في حوار مثلا؟ يعني هو حتى وهو بيقابل الوفود ده في الأخبار. وهو بيقابل الوفود الخارجيه من انجلترا، فبتكلموا فقال المصالحه
مصالحة ممكنة مع من لم تتلوث أيديهم بالدماء. هذا المصطلح أو هذا التصريح ليس بجديد عشان نبقى فاهمين. المصطلح ده ما اتقالش امبارح وما اتقالش من أسبوعين 3 بس في خطابات السيسي. بالعكس، أنا أقدر أقول لك إن هذا المصطلح موجود من 3/7/2013. ليه؟ لأن احنا اتكلمنا على أي أساس؟ احنا بنقول كل مش مدان في أي حاجة أهلا بيه لو حب يدخل مع الجمهور الوطني. لكن الناس أخدتها أو الغرب أخدها إن دي خلاف ما بيننا وبين الإخوان. طيب الإخوان دلوقتي أخدوا طريق تاني. هل من أجرم وقتل وفجر ولا آخره يصلح أن تتم معاه مصالحة؟ هنا بقى الاختلاف. لأن في الفترة في الوقت ده لو هو قتل وفجر ولا آخره يعامل كمجرم، ما يتعاملش كفصيل سياسي. السياسة لا تفجر. هو بس يعني الحاجة اللي لازم تتقال انه لازم يحصل مراجعات للقضايا الكتير والناس اللي مقبوض عليها كتير، يتم مراجعة الكلام ده عشان قد يكون في قبض عشوائي حصل في مرحلة من المراحل، في ناس اتظلمت في النص، اللي انت بتقوليه ففلترة بقى يحصل فلترة. ده شكل آخر. احنا بنتكلم فرع آخر. المصالحة مع تيار الإسلام السياسي. تيار الإسلام السياسي تحديدا. تيار الاسلام السياسي لو هو عايز يدخل ان هو في الحياه الرئيس ما حطوش في باكج واحده، هو قال ما يعني ده فصيل مصري ولكن مع من لم تتلوث ايديه بالدم، وده كلام منطقي. لكن ان انا اقعد مصالحه ما بيني وبينه على ترابيزه واحده ونتفاوض وليك ايه وعليك ايه، اسف لان انا دوله ناس مش كتير يا استاذ جماعة. احمد توقعت ان اللهجه دي تسيطر على حديث الرئيس السيسي بعد توليه الرئاسه. ما انا بقول لك هي مش جديده، مع ان الشارع المصري كان مشحون جدا ضد الاخوان ورافض فكره المصالحه تماما، ولكن كان بيتقال ان بعد فوزه بالرئاسه الرئيس السيسي لسبب بسيط هيصدر فكره المصالحه. تمام. يعني هو اصل في حاجه مهمه جدا. انا لو جيت اقول ان الاخوان جماعه الاخوان فيها حوالي 400,000 عضو، هل ال 400,000 مدانين 100%؟ في مكتب ارشاد وفي يعني ناس في السلطه وفي ناس اخرين هو منتمي فكريا لكن لم يقترف اي ذنب. هل طبعًا يتساوى ده بده؟ طبعا في لا اختلاف. طبعًا. انا بقول له اهلا بيك اللي هو ما ارتكبش اي ذنب، بقول له اهلا بيك معايا في الوطن، لكن لو تصرفت اي تصرف هتعامل كما يعامل الخارجين على القانون. طيب. لان انا عندي القانون هو اللي هيمشي على القانون. انا عايزه بقى اقول الاخبار كده اسرع شويه عشان انا عايزه بصراحه اعرف ايه اللي بيحصل في العراق. انا شخصيا عايزه افهم ايه اللي بيحصل في العراق، بس خلينا نشوف حكايه بيت الزكاه ده. الرئيس يقرر انشاء بيت زكاه برعايه الازهر ولجنه لاصلاح التعليم، والناس بقى سمعت الخبر ده وقالت لك ايه، طب ما هي دوله دينيه، هي اللي بيحصل ده. لا طبعا هو بالشكل ده يعني يمكن في فهم خاطئ للمصطلح، ولكن هو الرئيس كان التقى مع مجاميع كتيره جدا من طوائف مختلفه سواء في دولاب الدوله يعني منهم الازهر، فبيتكلم على انه عايز يعمل مؤسسه مستقلة أو إدارة مستقلة للزكاة عشان نعرف الزكاة هتروح فين، تروح لمن يستحقها، مش تروح وخلاص إن أنا بعملها في جامع واللي عايز ياخد واللي مش عايز ما ياخدش. هنا ده الكلام بتاع بيت الزكاة. الموضوع الثاني اللي هي لجنة لإصلاح التعليم. لا بس دي حاجة يعني هل هي مغازلة للتيار الإسلامي؟ لا خالص، ده بالعكس. حاجة ما أنت وضح لنا عشان أنا بقول الكلام اللي بيتقال. هي مش مغازلة للتيار الإسلامي، لأن أصلا من صفات أو من الأساسيات الموجودة داخل العمل في الأزهر هي لجنة الزكاة، مش دي موجودة من قديم الأزل، لكن أنا عايز أعملها هيئة مستقلة بحيث ان اعرف يبقى عندي كشوف من يستحق الزكاه ومن لا يستحقها، والزكاه هتروح لهم ازاي حتى لو هوصلهم انا لحد عندهم. ده مش مغازله لتيار اسلامي، بالعكس ده نظره للفقراء. في هنا اختلاف. النقطة الثانية اللي هي لجنة إصلاح التعليم، ما ننساش إن التعليم في الفترة اللي فاتت في مشكلتين، مشكلة أيام الإخوان إن هم غيروا في حاجات كتيرة جدا. المشكلة الثانية لازم أربط التعليم بسوق العمل، يعني ما يبقاش الطالب بيتخرج من الجامعة وهو دارس مواد طبعا كتيرة جدا يجي يشتغل يقولوا ارمي ده ورا ظهرك صحيح وتعالى اتعلم عندنا. طبعا يبقى هنا لازم أربط التعليم بسوق العمل، في نفس الوقت أنمي مرة أخرى التعليم الفني اللي اتنسى
خالص. لازم ابتدي من اول وجديد، افتح التعليم الفني واطوره. طيب هم بيقولوا لي فاضل 3 دقائق، فانا بصراحه انا عايز اعرف ايه اللي بيحصل في العراق بصراحه. بالنسبه للعراق لا هقول لك على حاجه. يعني ما ننساش ان العراق محتل بقاله دلوقتي 11 سنه. وفي ال 11 سنه من سنه 2003 امريكا قضت على العراق. دلوقتي ظهر بعد امريكا ما انسحبت، هي المشكله في ايه؟ ان لما احتلت العراق حلت الجيش العراقي بالكامل، ثم بعد كده ابتدت تنسحب وسابت كل الفصائل تضرب في بعضها. ظهر تنظيم اسمه داعش. داعش يعني لو أخذنا الحروف بتاعته هنقول إن هو إقامة دولة إسلامية في العراق والشام. هذا التنظيم شاف إن في نقدر نقول الدولة في العراق ده تنظيم إسلامي متشدد، ده تنظيم إسلامي إرهابي. إرهابي متشدد. تمام. شاف إن الدولة منهارة، فاستطاع إن هو يسيطر على تكريت والموصل. وابتدى ان الجيش العراقي عايز يضرب فيه، يعني يقفوا قدام بعض، ولكن الجيش العراقي حتى الان لا يمتلك القدره على مواجهه هذا التنظيم. ودي حاجه غريبه جدا. امريكا سيطر على ايه بقى؟ سيطر على مدينه الموصل حاليا على مدينه الموصل. وتكريت دي بلد صدام حسين. فهنا العالم كله بينظر نظره يعني استغراب، ازاي تنظيم زي ده ياخد تاني اكبر مدينه في العراق. موقف امريكا؟ موقف امريكا موقف مايع، بمعنى ان امريكا بتقول الاول الجيش العراقي قابلهم، ثم بعد كده قالت ايه؟ قالت لا احنا هنبعت قوات تقابل او تواجه هذه الجماعه الارهابيه. هل هتقابلها لسواد عيون العراق ولا للمصالح الامريكيه؟ هنا لازم نبقى فاهمين ونعرف كويس جدا ان تأثير الموضوع ده هيأثر على سوريا، لولا ان الجيش السوري او بشار الاسد حتى لو اختلفنا معاه، بس ما فيش قوات امريكيه دخلت فعلا؟ بالتالي في قوات امريكيه دخلت. حتى الان ما حصلش، لكن متوقع ان هي تحصل في خلال 48 ساعه. طيب الثانويه العامه، الثانويه العامه احنا اللي انا عرفته الانجليزي كان صعب جدا. هو الحكايه مش حكايه صعب، يعني احنا شفنا ان في اكتر من امتحان كان صعب زي الانجليزي زي الفيزياء زي غيره، لكن السنه دي تختلف عن السنوات اللي فاتت كلها، وهي عندنا آفة اسمها تسريب الامتحان. انا عايز اعرف يعني ايه تسريب الامتحان، يعني ايه في مراقب بيدخل بيلاقي طالب معاه موبايل بيصور الامتحان وبيبعته والمراقب ده واقف على اي اساس؟ وعلى اي اساس الطالب يدخل بالموبايل اصلا؟ هنا يعني بقى النقطه. اما التصريح بتاع الوزير ان هو التسريب اخواني، انا مش كل مصيبه احط الاخوان وخلاص، ما انا لازم اواجه نفسي. بالظبط. في ايه بالظبط؟ شماعه بقى، دي الشماعه بقى الجديده. يلا بقى في لحظه هنقول الباعة الجائلين، في حركة كبيرة جدا للأمن في وسط البلد، يعني نقدر نقول إزالة الإشغالات من الطريق. حتى الآن في ال3 أيام اللي فاتوا ناجحة بشكل كبير، لكن أقدر أقول لك حاجة، ده الشكل العام، لكن الحل مش هو ده. الحل إيجاد مكان بديل تقف فيها الباعة الجائلين، لأن أنا لو شلته من هنا هيرجع لي تاني يوم، وإلا هيقعد عاطل ويسرق ويضرب ويبقى بلطجي في النهاية. أنا لسه كنت بقول لأشرف في المقدمة اللي أنا اتكلمت مع ناس هناك، فقالوا لي ان هم هيوفروا لهم اماكن، اللي هم الحكومه وعدتهم ان هي توفر لهم اماكن بديله في الازبكيه، في حديقه الازبكيه ماشي. وفي الجلاء اعتقد، وان في ده بيتحط يعني في الاعتبار في المرحله القادمه. بس ده انا شايفه ان ده اجراء كويس، هو اجراء جيد، لكن انا بتكلم على الخطه بعيده الاجل، مش ده الحل لوحده. الحل طبعا الامني لن يكون بمفرده، لا لازم ايجاد اماكن لازم بديله، ايجاد مكان بديل. طبعا لان ده اكل عيش ناس بصراحه. الصدمه بقى هنا يعني انا عايز اقول هي مش اسبانيا بس، هو الناس فاكره، والبرازيل برضو الناس فاكره ان ايه كاس العالم هو العرس الكروي في العالم، لانه بيتم كل 4 سنين واهم واقوى منتخبات في العالم. اول ماتش كان ما بين البرازيل، الكل شايف ان البرازيل بتنظم كاس العالم على ارضها، فهي مستعده استعداد كبير جدا وهي اللي هتفوز بكاس العالم. فوجئنا ان البرازيل مستواها الفني يعني عايز اقول يرثى له، لولا الحكم ساعدها في ضربه جزاء ما كانتش فازت. طبعا ده المصريين كانوا بيشجعوا كرواتيا. الحاجه الثانيه ان كان في ماتش ما بين اسبانيا حامل اللقب وهولندا تاني العالم، وده كان اول ماتش، فكله شايف ان اسبانيا هي الاقوى وهي اللي هتنزل تسحق هولندا لان هي حامل اللقب.
ده يعني اللي هو الدوري المفضل عند المصريين يعني. في اول نص ساعه كانت اسبانيا كويسه جدا، ولكن حصل لها انهيار ما بين خط النص وخط الدفاع وحارس المرمى تحديدا. فوجئنا ان الماتش بينتهي 5-1 وكان ممكن يوصل ل7 كمان. امبارح تحديدا كان في ماتش، يعني ماتشات كتيره، ولكن امبارح ايطاليا وانجلترا، وكان ماتش قوي جدا. يمكن هو بيتذاع الساعه 1 بالليل، فمش كتير اللي هيشوفوه. وكان في ماتش تاني ما بين ارجواي وكوستاريكا، وكل الناس كانت مرشحه ارجواي على اساس ان ليها تاريخ. فوجئنا ان كوستاريكا بتلعب، يعني ممكن توصل ان هي تبقى الحصان الاسود في هذه البطوله. اذا هذه البطوله عكس التوقعات تماما خالص. فاحنا هنشوف منتخبات قد يكون ملهاش تاريخ كبير لكن هتوصل للصداره. الفرق العربيه هتبتدي امتى بقى؟ ولا الفرق العربيه ما هي لا هو الجزائر؟ لا، في ايه تاني؟ في الجزائر، في عندنا تونس، في السعوديه. يعني في اكتر من فريق، لكن هو الحكايه مش حكايه الفرق العربيه، لان حتى الآن مفيش فريق عربي تخطى دور الثمانية على مدار تاريخ كأس العالم. فإحنا بنتكلم إن الفرق العربية ليها تمثيل مشرف زي ما احنا بنقول. وما ننساش جون مجدي عبد الغني اللي بقالنا 24 سنة. بتشجع مين يا أحمد؟ شوفي، أنا حتى الآن كنت بشجع البرازيل، زعلت فمش عايز ازعل تاني. فدلوقتي انا بشجع اللعبه الحلوه، نشوف مين، لان لسه برضو بقيه المنتخبات ما لعبتش، احنا لسه في اول 3. تمام، انه من مونديال المفاجآت. اكيد. بشكرك جدا الصحفي الاستاذ احمد سعد الدين، صحفي بالاهرام العربي. فقراتنا لسه متواصله معاكم في نهارك سعيد، راجعين بس بعد الفاصل.